كأنك مغروم بالجيمنج. توب نت تحط على ذمتك سوليوشن جيمرز كوميونيتي اللي توفر لك une connexion très haut débit stable illimité, un ping optimisé ou un débit en upload amélioré باش تلعب مرتاح. شكون طاح؟ شنو طاح؟ واه يا هو البينك طاح يا برو. يلا لانسي ترى. البينك طايح. ثانكس توب نت. جيمرز كوميونيتي، اهلا وسهلا ومرحبا بكم. معكم فرات حميده اي كي اي بيج بوي. سامحونا على التاخير اللي صار، كان فما عطب فني. اليوم 8 اكتوبر 2021، انتم تتابعوا في البينك طايح على اي اف ام وام تي ار سبور. موعدنا ان شاء الله كل نهار جمعه لقيت هذا من 9 حتى لل 11 نتاع الليل. نذكر اللي تنجموا تتابعونا اون لايف ستريمينغ على باج فيسبوك نتاعنا راديو اي اف ام ولا ام تي ار سبور. تلقاونا زاده كيف على تويتش البينك طايح. ليميسيون هذه كالعاده مجعوله باش تلم الكوميونيتي نتاع الجيمرز على النيوز، على الاكتواليتي والانترتينمنت. زاده كل جمعه تيم جديد وجيست جديد يرافقنا لمده ساعتين من زمان هير اند اوريلز في البينك طايح. طاح واه يا هو البينك طاح يا برو. انتم تسمعوا في البينك طايح مع فرات حميده على اي اف ام وام تي ار سبورتس. بوكو دو روبريك يستناو فيكم كالعاده. نرحب بالفريق الشبيبه اللي حاضره معنا اليوم. بلاك شاين اهلا وسهلا بيك. عسلامة الناس الكل، مرحبا بكم. نحب نرحب بصديقي اخر مره حربت جيلي فيش تقدمنا هاد جمعتين نعاود فيها الكلمه نرحب هات نحب نرحب باركر. مرحبا بيك في البينك طايح خويا. ميرسي بيان، ميرسي بلاك تشاينا، فرحان برشا لينا بحذاك. ميرسي على الانفيتاسيون الناس الكل. بزاف باش نرحب بك انا زيد شويه. مرحبا. فكت لي الترحيب نتاعي كل مره يفك لي حاجه هذا. خليل غربي كي كراتوس اهلا بك. مرحبا بالناس اللي تسمعوا فينا الكل. مرحبا بخونا باركر. ان شاء الله حلقه مزيانه كالعاده تتعدى وبرشا جو اليوم. دونك كيما قلت لكم خليل غربي كي كراتوس جيمر وممبر فونداتور نتاع لاسوسياسيون جي ان جي جيمرز اند جيكس. يوسف بوفيت اهلا بسي فرات. اهلا بسي فرات. والله اسمع شاك فيها نحضر في بلاستيك ندخل في بلاستيك. شو عملت في البان نتاع فيسبوك نهار صاحبي شيخ مش نورمال. عديت لها ازين 5 سوايع احسن 6 سوايع. انا اصبحت بطال. حسيت روحي بطال 6 سوايع وخرت الكرسي الثاني ورتشت. والله هذاك هو الحال. دونك يوسف بوفيد اي كي اي بوف سي او كوفونداتور نتاع ايرودوت ستوديو، ان ستوديو نتاع جيمنج تونسي. اليوم ان شاء الله باش نحكيو على فيفا 22 اللي مازالت كي خرجت. باش نحاولوا زاده مع الشبيبه اللي حاضره معنا في البلاتو باش نكتشفوا الفيرسيون الجديده هذه والخصوصيات نتاعها. باش نبداو كالعاده مع الانفيتي نتاعنا صاحبنا وعشيرنا وبطل تونس في لعبه الفيفا مع فريقه ماجستي باركر. اهلا وسهلا بك. عايشك مرحبا بك فرات. كيما قلت لك ميرسي بيان على الانفيتاسيون هذه. فرحان بالطبيعه انا بحكيكم الناس الكل. نورمالمون معناتها الجايه هذه معناتها جينا باش نحتفلوا بالتتويجات نتاع تيم ماجستي في البرو كلوب بالطبيعه شامبيون نتاع تونس. تصفيقه كبيره. تصفيق مبروك. هاو الترحيب ريت الترحيب. يجيب التصفيق يجيب التزغريد شربونا حاجه معكم. وانت تجيب لنا مبروك. شربونا حاجه عشونا عملنا حاجه. تدلل يا باركور يا غالي. دونك كيما قلنا زيد شويه باش نتعرفوا اكثر على ضيفنا في جيست بروفايل ونحاولوا زاده مع البوف وكراتوس باش نعطيوكم اهم النيوز والاخبار فيما يخص الجيمنج والاي سبورتس. وكيما عودناكم في الساعه الثانيه نعملوا ضحكه في الزابينج مع معتز اي كي اي الماء. نعاود نذكر اللي تنجموا تابعونا سور انتين ولا اون لايف ستريمينغ على باج فيسبوك نتاعنا راديو اي اف ام ولا ام تي ار سبورت. تلقاونا كيف في تويتش البينك طايح. نتعديو تو سويت للانفيتي نتاعنا في جيست بروفايل. جيست بروفايل. جيست بروفايل سيف الدين دريدي اي كي اي باركر 28 سنه، ستريمر وبرو بلاير مختص في لعبه فيفا ويحترف في الفريق التونسي تيم ماجستي. كما الناس الكل بدا الجيمنج في عمر صغير وعكس برشا عباد ليبوك ما كانش مغروم بالسوكر جيم بي او اس وكان يعدي اغلبيه وقته في لعبه الفيفا. التكوين نتاع باركر في الجيم هذا كان بينه وبين روحه وبدا عام 2010 وكان وقتها البراكتس يصير على البي سي ومش على
على لي كونسول الاخرين كيما البلاي ستيشن. باركر حط في قلبه كان يعدي موين بين 5 و 16 ساعه وهو يلعب. كانت عنده احلام وطموحات كبيره وواصل باركر في الريتم هذا حتى 2019 وين حتسيقوا في عالم الاحتراف، وكان انتدبوا فريق الترجي الرياضي التونسي للالعاب الالكترونيه وتحصل معاها على برشا القاب في مشوار قصير. ومن بعد لينا باركر بل المريول تميز ولفت انظار برشا انديه كبيره وريناه انتقل فريق ماجستي اللي مازال معاهم لليوم. وباركر كالعاده يتالق ويرفع رايه فريقه في برشا مناسبات. سيف الدين دريدي هو دخله مش نورمال هذه عرفت تشرجي وليت برحه فرحان بروحي على الاخر معناتها خاطر الكلام اللي حكيته كل بالطبيعه معناتها ذاك كاريري وذيك الحاجات اللي عملتها الكل معناتها في الفيفا في مسيرتي. بديت مليانه صغير من البلاي معناتها من البلاي 2 وكل، اما تتحسب ديما الكارير نتاع البي هو نتذكره اكثر خاطر ذاك الصغر نتاع فك البلاي خبي البلاي ويكاند كذا. يا خويا الكلام اللي قلته هو يفرح خاطر بالحق يفرح وخاطره كلام صحيح وكلام بالحق. شرفنا بحضورك معنا. انت كنت اول ياجوره بنينا بها ليميسيون هذه معناها كنت حاضر معنا في الابيزود بيلوت تقريبا توا عندها 3 شهور الحكايه. وقتها سألتك سؤال وحبيت نعاود نسأله لك مرة أخرى. شنو حكاية باركر خاطر قصتها ترى اللي تسمعوا فينا واللي تتفرجوا فينا ترى واللي هي قصة مزيانة برشا. والله باهي شوف بالنسبه حكايه باركر انا متاكد اللي فما برشا عباد تو قاعدين يستناو فيها. ممكن بابا وامي في حد ذاتهم في الدار ما يعرفوش الحكايه هذه وعائلتي ومعناتها وبرشا عباد حتى معناتها العباد اللي معايا زاد ديما يسالوني وفي ستريم وفي الفيفا. بالنسبه لحكايه باركر قبل يا بابا ويا امي هاكم قاعدين تسمعوا في ولدكم مش باش يحكي توا. قبل كانت عندي معناتها ليكس نتاعي معناتها نخرجوا مع بعضنا كل ساعات وكذا. اخي تفرجنا في وقتها في فيلم تاع سبايدر مان اي كهو حاسيلو كانت البطله معناتها نتاع الحب والفازات اسمها ماري جين وهو بطبيعته معناتها الكاركتير نتاع سبايدر مان اسمه بيتر باركر. دونك هي ولات تعيط لي باركر وانا نعيط لها ميري جين. حاجه كيوت على الاخر. هذا رانا نحكي لك 2011 تقريبا في الزون هذيك عرفت. بالي ما فماش انفيتي جي البلاتو يلا ما حكيش على الاكس نتاعو. ديما مربوطه الحكايه. تحيه ليها باي ذا واي تو تحيه ليها كان تسمع فينا وتحيه لامك وابوك سيغتينمون يتابعوا فينا. كراتوس انا مرة اخرى نرحب بيك باركر بحذانا وبالحق انا اللي عجبني فيك باركر انه ريالمون نجمو نحكيو على الخصال متاع ان شامبيون خاطر نعرف اللي ما هوش سهل انه باش تكون ديما رابح وباش تكون ديما على البوديوم. هذا نورمالمون ما يجيش من حتى شيء يجي ورا برشا خدمه وكذا. دونك انا لهنا باركر نحب نسالك باش حتى العباد اللي تسمع فينا تفهم كيفاش كانت الترانزيسيون من باركر ان جيمر نورمال باركر اليوم ان جوور سيمي برو وين ولات الجيمنج نجم نقولوا بارتي كبيره من حياتك ونجم نسميوها حتى خدمه اليوم. دونك الترانزيسيون هذيك كيفاه صارت شنو هي الحاجات معناها البوزيتيف اللي تزادوا من التيتر هذاك من اليوم عندك ان كونترا تلعب مع اون ايكيب سيمي برو. دونك احكي لنا على الترانزيسيون كيفاه صارت. بالنسبه للترانزيسيون هذه صارت معناتها بصراحه وقت اللي انا كبشت بالرسمي معناتها مع روحي على الاخر. شو بابا ما كانش قابل الحاجه هذه جمله. امي كانت تفايتي معايا في بابا معناتها كنت معناتها بالرسمي على خاطر هو كان كونتر ما يحبنيش نلعب وكل وكذا ويراه تضيع وقته ويفك البلاي والبيسي والكوابل والمانات وكل شيء معناتها بالرسمي تعبت على الاخر انا مع روحي في الحكايه. ليه تقريبا كلنا عشنا هذيا ان سيغتان مومون خاطر هي وقتها الجيمنج بالنسبه لنا احنا في تونس وبالنسبه لوالدينا وبالنسبه للكبار فينومين جديد خافوا منه. دونك ما حبوناش احنا ندخلوا فيه خاطر جوستومون هما ما كانتش عندهم درايه. بلس في العوام هذوك ما كانش الجيمنج عنده نفس الامبلور اللي نحكيو عليه اليوم. وقتها بتاتر حتى لينا احنا مازال كان معناها هوبي اللي نعديو بها الوقت معناها ان باستان اللي نستعملوه ما عادش كيما اليوم. بالحق نورمال اللي بارون باش يخافوا بالحق معناتها كيما قلت لك في البريود هذيك معناتها كانت صعيبه على الاخر علي انا. بالرسمي امي هي اكثر انسان في الدنيا هذه وقف معايا بالرسمي في الفيفا راني انا منيش لهنا بحذاكم كان مش امي هي اللي وقفت معايا في اللي تحب عليه. تحيه تعطيني نشري كابلوات تعطيني نشري مانيات تنعرفش تسرق لي البي سي وتجيبه لي اللي تتصوري في مخك انت معناتها حاجات يعملها راجل عملتهم امي معايا
وبالرسمي تحيه ليها من البلاصه هذه وزاد بابا باش ما يتغشش يقول لك كيفاش تحيه كبيره لها تروح ماكش تلقى البلاي مش نلقى السيت اب الكل مش نلقى راهي ما عنديش حتى شيء معناتها بالرسمي هذيك كانت ترانزيسيون نتاع اني كبشت بالرسمي في الحلمه وكملت مع روحي في فيفا 19 ديما توب 100 وانا حاولت نستريمي نعمل فيديوهات ليسبيرونس كيف ما تعرفون على خاطر ديما نهزوا تيتروات كي تهز برشا اللعبات الكل بالطبيعه تحب تولي معناتها تولي تعمل معاك ريلاسيون تحبك تلعب باسمها كذا هذيك كان هو صحيح كلامك باركر احنا تقريبا جيل انتقالي احنا عشنا مع لي بارون نتاعنا كما قلت انت في النوع من ما نقولش ديكتاتوريه مي خوف مفرط اي بالضبط وجوستومون هاك خرجت منها معناها انت توا ليكزامبل الحي نتاع العبيد اللي قبل تقول لك اوكي رانا يخبي لنا في الكونسول راه ما يخليونيش نلعبوا راهو مي ابخي تو ينجموا يبدلوا رايهم خاطرك انت انسان كبشت في طموحك كبشت في الحلم نتاعك ونجحت الحمد لله بالحق نتذكرهم شفت الحاجات هذوما كلهم معناتها تصور كان تفكرهم بالكدا كيفاش فما برشا مرات بكيت فيهم خويا بكيت في برشا مرات شكيت لعمي عملت برشا حاجات معناتها بالحق حسيت روحي ما فهمونيش من بعديك بشوي بدات تحل الامور راهو اللي قاعدين تسمعوا فيها راهو الحياه ديما بشوي بكل بساطه تحل الامور يفهموا واش معناتها جيمنج يراوك تو انا متاكد اللي بابا وامي تو كانوا يتفرجوا فيا و100% قاعدين يتفرجوا فرحانين على الاخر وبراود وبالحق معناتها فخورين وحتى الكوميونيتي اللي قاعده تلعب تو فما برشا عباد في وضعيتي فما برشا عباد كيفي قاعدين معناتها يعانيوا وكل لكن اذا كان تصبر وتكبش مع روحك راك بالحق توصل معناتها بارفي اي اكزاكتومون نتصور الناس كلها عشناها الحكايه هذيا معناها نتاع باش تقنع خاطر احنا كيما قال فرات نسم اون جينيراسيون اللي قاعده تعمل في ترانزيسيون تاع نوفيل تكنولوجي نتاع كل شيء سي تري دور باش تحاول تقنع مي يعطيك صحه بارك في الحكايه هذيا اما جوست انا عندي سؤال اكثر تو باش نرجعوا للباركور نتاعك معناها لي زيكيب اللي لعبت فيهم منهم وشكونهم حكينا عليهم شوي باهي اول ما دخلت في البرو كلوب اول ما بديت نلعب معناتها في الفيفا كنت نلعب بك الكلي تتفكروا نتاع كلي حاسيلو تيليكوم حاجه كيما هكا كلي كتجي ب 50 دينار كيف مره عندي مره يفكوا بابا ويخبيه تبدا رحله البحث على الكلي اليوم باش انت تلعب وتتري هاردي بديت نذكر روحي لعبت برشا مع ايكيبا المانيه برو كلوب هذوكم اللي حطيت ساقي معاهم لعبوني في برشا بوستوات وعجبتهم اش خليها وقت اللي يبدا بلاصه فارغه يلزمني نمشي فيها انا اوتوماتيكمون اي بوست نلعب لعبت جوك لعبت سي دي ام معناتها لعبت بيفو ومن بعديك تعرفت على وائل غديري اللي هو برازكيلز تحيه ليه معناتها زميلي في التيم ماجستي وتعرفوا بلاك تشاينا تحيه ليه بعديك معناتها مشيت معاه هو ولا فيدزي والاولاد مشينا عملنا اف سي فيروس هزينا بيه تورنوات البرو كلوب نتاع تونس تقريبا هزينا 3 على من 4 تيتروات في 2014 و 2013 بطولات البرو كلوب ومن بعد مشينا ال اس تيم كيف زاد تحيه رضوان سياسي وحسين والولاد الكل غاديك في ال اس تيم 2015 ومن بعديك مشينا عملنا وحدنا ايكيب هذا اللي ابدعنا بها بالحق بطولات العرب والشامبيونز ليج والدنيا الكل في انفينيتي الاسم هذا اخترناه مع بعضنا الخمسه وقتها الاولاد الكل كونا ولعبنا وعرفنا برشا عباد وعرفونا في العالم العربي في فلسطين وفي الاردن وفي مصر وتو معناتها بالحق معناتها اسمي واسم الاولاد براز الولاد الكل واسم انفينيتي وماجستي معروف في العالم العربي الكل معناتها يعرفوه معناتها العباد بالكدا علاش على خاطرك هزيت وكي توصل لك تهز تيتروات العباد تتفكرك العباد عمرها ما تتفكرك خاطرك ربحت العباد تتفكرك على خاطرك تهز تيتروات وانا بعد باش نتحداك في سؤال باش نحسبوا البالماريس اللي تعديت به ميسالش خلي العباد ترى قداش تهز التيتروات وقداش تبل المريول اي برشا لا باش نحسبوهم لا داني نرجع باهي عندك زوج تيتروات مع ليكيبا نتاع الجانرز نفكرها بالتوا بالكدا احسب خليل انت محاسبي كوب وشامبيونا وفينال قريب نمرض فيه ما هزيناهوش وقتها شامبيونز ليج باهي ومن بعديك في الاف سي فيروس هزينا 3 تيتروات اي وبعديك في الليل ستيم هزينا 2 ولا 3 هذه في 2015 في 2016 هزينا 6 ولا 7 تيتروات ومن بعديك مشينا ومن بعديك بعديك الاسبيرانس جات في الاسبيرانس هزينا 5 تيتروات ومع تيم ماجستي هزينا 4 تيتروات هذوما بخلاف الحاجات نتاع الام في 1 بخلاف الحاجات نتاع الوديه وكل كونامي كاب وكل فازات نتاع قبل عرفت ما ديجا عندنا اكثر من 20 تيتر بالماريس معناها تبارك الله جوستومون وعقلية الربح ديما تزيد تجيب الربح معاها دونك هذا حاجة مهمة على الاخر ليه لأننا نحكي على ثقافة الربح بيدها حاجة مهمة خاطر
بار اكزامبل نشوفنا برشا كي نحكيو بار اكزامبل في لي ديسيبلين الاخرين في الجيمنج في تونس ديما نلقاو مشاكل سورتو كي نلعبوا في الانترناسيونال نتاع نبداو حتى يكون عندنا احنا نيفو خير وتكون الجمعيات نتاعنا خير اما نحس انه هذيك الثقافه نتاع الربح ديما ناقصتنا معناها نلقاو الاولاد ديما يستريسي وديما نلقاو فما مشاكل نتاع تكبر عليه نقولوا احنا الماتش يبدا فينال صعيب مع جمعيات اخرين نحس اللي فرطنا في برشا تيتروات من شرط المشكله ذي هنا كي تسمع معناها باركر يحكي على ربح ورا ربح ورا ربح هذيك حاجه نتصورها مهمه ياسر في الكارير نتاع ان سبورتيف وبيان سور ان جوور اي سبورتس خاطر كي يتعلم يقف في فينال يجيري ستريس هذاك الكبير باش يلقى روحه في كل مره هو على البوديوم او موا والا كان هذا ماهوش فانكور نتاع التيتر جوستما حتى من بعد باش نرجعوا على الاحتراف انت توا جبت حكايات اللي هي جوستما جيستيون تاع ستريس جيستيون تاع الماتشوات اللي تكون ورا بعضها وسيغتينمون انت من بعد باش تعطينا اكثر تفاصيل توا بلاك شاينا باش تحكي لنا على الفيفا والتاريخ نتاعها مع شركه اي سبورت نذكر اللي في ساعتنا الثانيه باش يكون حاضر معنا جوبل جومانتيني باش نضم للشبيبه تو سويت نتعداو للستوري جيمنج مع بلاك شاينا ستوري جيمنج. شركة ال EA Electronic Arts اللي تأسست عام 1990 هي اللي بدأت تخدم على الكونسيبت متاع لي جو سبورتيف وتحديدا سوكر فيديو جيمز. بدأت فيرسيون 2D كاميرا لاتيرال خرجت في أول التسعينات وما ولينا نلعبوا أون مود ملتي جوور كان عام 94 مع اللانسمون متاع الفيفا سوكر 95 ومن بعد ظهرت الفيرسيون 3D ولاو يستعملوا في الأسامي الحقانيين متاع الملاعبية كي خذاو الليسانس فيف برو وما بداو في التعليق على الماتشوات كان عام 97 وفي عام 1999 تخرج فيفا 2000 وين نراو الأسطورة إيمانويل بيتي في الكوفرتور متاع CD والحاجة هذه كانت تورنون في تاريخ السوكر جيمز وين الجيمرز في العالم تقسموا بين عشاق البيويس والمغرومين بالفيفا ومع خروج الفيفا 12 البيويس كانت عاملة سوكسي كبير مع المغرومين بالسوكر جيمز وفي العام هذاك الفيفا عرفت تقلب الموازين بسلاح اللي كان عندها وما كانتش عطيته قيمة الفوت يعني فوت التيميت تيم والمود هذا هو اللي خلى ملايين من الجيمرز يراجعوا ثقتهم في الفيفا ومن وقتها الجو هذا عرف ايفوليوشن سريعة وكبيرة برشا مع كل فيرسيون فيفا تخرج ونحب نقول فيفا فور ذا وين شبيه انا من عشاق الفيفا انا حبيت بلاك تشانا في البوان هذه خاطر بالرسمي فيفا فور ذا وين هذا ديفيرونس في الجيم بلاي والليسونس عند اللي تحب انت معناتها فيفا كل شيء عند الفيفا هذيك علاش العباد توا هاربه من البرو وجاي للفيفا لا ريالمون نتصور انه الفيفا حطت روحها كسوكر جيم نيميرو 1 في العالم اكزيست برو او جاي من بعد خويا انا جاي الخنار باش يخرج انا اللي ميسيون هذه باش نعديها سكت خليل يحكي على الفيفا وحده باركر ودي احنا في ستوري جيمنج جوستومون نحكيو شويه على الماضي نحكيو على التاريخ انت هنا احسن ماتش ولا فينال لعبتها في حياتك في تيم ماجستي الغرائب الكل والعجائب والحاجات اللي نحبها وما ننساهاش اللي كلها صارت السنة مع كل احتراماتي للكيبات والماتشوات اللي لعبتهم في السابق الكل العجائب والغرائب كلها صارت هنا اقوى ريمونتاد عملتها في حياتي عملتها تيم ماجستي كونتر ليسبيرانس في الشامبيونام متاع تونس وقت اللي رجعت من 7 بلاس وفرق قداش من بوان في معناتها في اللالي وترجع في اخر جوله تهز الشامبيونا هذه اقوى ريمونتاد عملتها في حياتي نايس اقوى ماتش لعبته في حياتي هو الفينال اللي ربحناه ليه ساوعين باليسار معناها تبارك الله جرينتا كانت جرينتا وانا واللي يلعبوا معايا يعرفوني صعيب لدرجه انه قبل ما تجي لازمك تخمم خاطر نلعبوا كان ماتش ما متاع حرب شفتني انا نخسر تربح ولا تربح نمشي نبات خاسر نمشي للخدمه عيني محوقه نقعد نقص نوم في الخدمه بصراحه نقعد تيعب نفسانين يرسمني نربح نتنفس ربح انا من الاخر هذه العقليه اللي حكينا عليها هذا باش نوحشنا هاي نخرج من الجو الواحد انا عندي ليك تيست صغير اليوم باركر باش نتستيو هكا الميموار نتاعك مادام حكينا هكا على التاريخ وكل باش نعطيك كل مره نسالك على الكافر نتاع الفيفا حسب العام نتاعها وانت باش تعطيني الجوار كل عام في الفيفا ذاك شكون
نحاول نتذكر خاطر بالرسمي لا يعطيه جاوب صحيح عشان من عند خليل. تونس نجموا ما نتذكروش الكوفرز، تعرف علاش؟ على خاطر احنا ما يوصلناش سي دي. احنا نلعبوا في الديجيتال، ناخذوا نشريو كلي بالسيف، نكلموا شكون من برا يشرينا، ما يوصلناش السي دي نحن في تونس بصراحه. ما يقعدوا في نفكر شويه هكا حاجات، فما حاجات مثلا نبداو بالفيفا 18. فيفا 18 فيفا 18 بصراحه باش تلقاه ليو ميسي معناتها اكثر. لا مش ميسي. لا الرايفل نتاعو كريستيانو رونالدو نورمالمون. لا مش رونالدو، لا مع ماريو الواحد، ماريو الريال. اي ماريو الريال بيان سور. و19 نتصور هو زاد على خاطر عمل لهم الجيست تكنيك نتاع التورنادو وقتها هو بيان سور. هم راجع درسوا. نعملوا واحده قديمه شويه، الفيفا 14. فيفا 14 متاكد انا تو بصراحه متاكد في هذه. متاكد في هذه اللي هو اللي ميسي ومتصور بها التصويره. هذيك عندي منها ملصقه في حيتي بحذا فرش. برافو. ما نتذكرش الفيرسيون هذيك. برافو. تا واحده قديمه شويه ونكملوا بها ان شاء الله نتذكرها. الفيفا 11. الفيفا 11 ما انا متاكد اللي فيفا 11 ما فيهش جوار كهو بصراحه، معناتها فيها 3 جوارات صحيح ولا لا؟ اللي متاكد انه في البريود هذيك فما روني متاكد فيها روني، يعني البريود هذيك روني شكون اخر يا ربي وقتها فيها روني ومعاه كاكا عام الريال. برافو والله يعطيك صحة باركر. فما ميموار فما شوية ميموار على 3 سيركات باهين. سعيد قال لك نربح ولا نربح استنى. في اي دي في ديما نحاول. برافو باركر. شباب كانت هذه ستوري جيمنج قدمتها لكم بلاك شاينا. نتعديو تو سويت البارتي الاولى نتاع الديبا باش نكملوا نحكيو مع الانفيتي نتاعنا باركر على الفيفا 22 والعالم وعالم الاحتراف في اللعبة هذه. تو سويت ديبيت بارت 1. ديبيت 1. اهلا وسهلا ومرحبا بكم مره اخرى. انتم تابعوا في البينك تايح على اي اف ام وام تي اش سبورت. تنجموا تتفرجوا فينا على تويتش البينك تايح. نذكر الشبيبه اللي حاضره معنا في البلاتو، كراتوس البوف ومعنا باركر. اليوم موضوعنا الفيفا 22 وعالم الاحتراف في اللعبه هذه. باركر نتفكر حكينا قبل على فيفا 21 وانتي وقتها قلت لي اخي بفيرسيون فيفا لعبتها في حياتك. اتعس ما يكون بالحق الى حد اللحظه هذه. اي فيرسيون تاع فيفا باش نرجع لها للماضي والا باش نلعبها في المستقبل باش تكون احسن من الفيفا اللي لعبتها عام اليوم. جوستومون اليوم شديد ولا شديد. جوستومون اليوم خرجت الفيفا 22 ونحبوا ناخذوا رايك في الفيرسيون الجديده هذه. شنو اللي تبدل بارابور للي فيرسيون اللي فاتوا، خاصه بارابور الفيرسيون اللي تكرهها انت كرها جمه. شنو الباهي وشنو الخايب تاعو في فيفا 22 خاطر ريتك انا ديرنييرمون تستريمي تلعب معناها شربتها الفيفا 22. باهي الفرق باهي باش نكونوا متفاهمين. اكثر تطور صار في تاريخ اي سبورتس من جيم من فيرسيون تاع فيفا الفيرسيون تاع فيفا واحده اخرى هو السنه، وما نتصورش المستقبل باش يصير كيما هكا. علاش؟ على خاطر بالحق برشا انيماسيونات، برشا جرافيك، برشا كل شيء من كل شيء زادوا برشا معناتها. اكيد فما معناتها حاجات ناقصين وكل، اما كوميم فما برشا حاجات معناتها تبدلوا الجارديانات، غازون، جمهور، جيم بلاي برشا حسيلوا برشا حاجات معناتها تبدلوا. برشا فرق كاينو نعيشوا فيه 20 سنه قدام بصراحه. نايس. وذا معناها مازلنا نحكيو على الشهر الاول نتاع الجو اللي خرج. انا باركر من العباد اللي من اول العباد انا لعبت الاكسيس اللي هو معناتها كان ليميتد معناتها مش العباد العاديين معناتها ما ياخذوهوش، كانوا يبعثوا معناتها كلوز انفيتاسيون عباره نقولوا البيتا يعني لعبت البيتا والاكسي ولعبت كل شيء. بيرفكت كراتوس. به احنا تا من قبيله قاعدين نحكيو على الفيفا. دونك العباد مازالت عندها التصويره نتاع الفيفا انه هي الاطراح نتاع الحومه والان في 1 اكسترا، اما العباد ما تعرفش انه التيتروات اللي حكينا عليهم من قبيله وكل هي في المود فيفا برو كلوب. في البرو كلوب به. دونك احنا نحبوا نفسروا للعباد المود الجديد نتاع الفيفا هذا اللي ولا موجود واللي هو قديم. هو على فكره هو موجود من اول الدنيا معناتها من بعد الفوت بشويه بدا البرو كلوب تقريبا
2011 حاجه كيما هكا موجود في الكلوب. اما توا العوام الاخرانيين كما نقولوا احنا ولا كومبيتيتيف ولا جوارات ماشيين. دونك كان تفسر لنا شويه باش العباد اللي تسمع فينا تفهم شنو هي الكونسيبت تاع الفيفا برو كلوب نتاع ال 11 جوار هذوما وكيف كل واحد والبوست نتاعو. ديجا انت قبيله قلت لي انت تلعب جوكير وتلعب ولعبت بيفو اكسيتيرا. دونك احكي لنا على المود هكا شويه. باهي بالنسبه للمود البرو كلوب هما 11 جوار كونتر 11 جوار. ال 11 هذوك يتحكموا فيهم ناس. انا وانت وفرات بار اكزومبل كل واحد باش يلعب في البوست اللي ينجم يتعود يلعب فيها والا اللي يحبها هو حسب شنو معناتها الافكتيف اللي موجود باش يلعب. باهي اذا كان لو فرضنا دخلنا احنا ل 11 وقصت الكونيكسيون لاي واحد فينا وصار اي بروبليم الجوار هذاك يقعد بوت اورديناتور يلعب معاكم يلعب بون مش باش يكون معناتها يعاون كيفك بالكدا. اما هكا كي تنزل له اكس يعطيك باس تطلب منه باش يشوت كي تجي الكره بيان سور انت ومعناتها واش مبرمج البوت هذاك مود معناتها هذا تلعب فيه سيزون تبدا من ديفيزيون 10 حتى تكشي لديفيزيون 1 سيزون معناتها تلعب كونتر عباد تنجم تلعب كوب تنجم تدخل تعمل اونترينمون كل تلعب ميكاليت كونتر ايكيبات اخرين اللي هو معناتها مود هذا كي نقولوا نحن كي باش نلعبوا ماتش فما تحضيرات معناتها مباراة ودية كونتر بالضبط. يعطيك الصحة تكون الجوارات هذوما معناتها تمشي تفركس في الجروبات نتاع الفيفا والبرو كلوب وكل تلوج على الجوارات وتحطهم في الليكيب نتاعك بتبيع وتشارك بهم في تورنويات. وتوا كيما تشوف فما برشا جمعيات معروفين في العالم العربي مثلا تيم ماجستي ليسبيرونس فما برشا جمعيات معناتها معروفين. فما البرة مثلا ما نعرفش انا فما برشا الزمالك فما الاهلي فما برشا الاهلي طرابلس. نايس واضح الشباب. احنا تو باش نخرجوا بوست بيبليسيتير صغيره وهنا راجعين. طاح واو يا البينك طاح يا برو. انتم تسمعوا في البينك طايح مع فرات حميدة على اي اف ام وام تي اش سبورتس. انتم تسمعوا وتتفرجوا زاده في البينك طايح على اي اف ام وام تي اش سبورت. اليوم ضيفنا باركر سيف الدين دريدي لاعب محترف في لعبه فيفا 22. دونك اليوم موضوعنا جوستومون الجو هذا وعالم الاحتراف. البوف انا ديما منبهر خويا بالايفوليسيون تاع الحاجات اللي يحكي فيهم ديما باركر. معناها ديجا من الابيزود الاولانيه اللي حكينا فيها. اما انا توا ديما لا كيستيون كي سبوز دون سو سوجي لا سورتو نتاع ليكيبات اللي انت لعبت فيهم كيما المكشخه كيما الماجستي وكل شيء. اسكو عندهم لا بارتي ماركتينغ والسيلف براندينغ نتاع لي جوار ويتلهوا بها الحكايه هذيا البارتي هذيا ولا خاطر سي امبورطون باش تجيب دي سبونسور باش تعمل بوزيشنمون نتاعك في وسط العالم هذا الكل. نتصور سي امبورطون دافوار اون ايكيب ماركتينغ اللي بالنسبه لتيم ماجستي بالحق معناتها لاهي بالحاجات هذه الكل. انا اكثر حاجه تعجبني في تيم ماجستي هو الباك جراوند تاعهم بالحق يخدمك. شفت انت تبدا تلعب مثلا انت تو في ماتش تلقى العباد الكل تتفرج فيك اللي يخدموا في تيم ماجستي والكوميونيتي مانجرز والبريزيدون والانستغرام يخدم السوشيال ميديا تخدم كل شيء معناتها في ظهرك معناتها مريقل. فهمت باش نجيبوا جوارات باش نعملوا اي حاجه تعمل لك فازها ما تصورهاش تيم ماجستي من الاخر. هذيك الحاجه اللي بالحق معناتها ما لقيتها في حتى ايكيب اخرى حتى في السابق او ليسبيرونس وكل ما لقيتهمش معناتها الحاجات هذوما. وتيم ماجستي معناتها بالحق وفرت الحاجات هذوما وهذه حاجه نحبها برشا. بارفيكت. وديجا يعطيكم الصحة ريالمون أنا ديما نقول إنه الموديل متاع تيم ماجستي في تونس هي أقرب إكيب للإكيب إي سبورتس اللي نحبوا نشوفوها في تونس. خاطر ريالمون معناها تحس إنه لي جوار إيبانوي العباد تلعب معناها قاعدة تاخو في حقها قاعدة تعطي في اللي عليها أون كونتر بارتي وذاك هو اللي لازم. ولهنا في حكاية الماركتينج اكسترا أنا حبيت نعشاني مع البوف. الحاجة الباهية إنه اليوم باركر قاعدين نشوفوا فيك قاعد تخدم بالكدا على البراند متاعك اللي هي باركر. معناها اليوم نشوفوا في سيف قاعد يخدم مليح على لي ريزو سوسيو نتاعو باللي فيديو نتاع فيفا 22 رينيك سباق سورتو في الفيرسيون جديده نتاع الفيفا باللي فيديو نقولوا احنا معناها ايدوكاتيف اكزاكتومون. العباد تدخل تتعلم مثل لي جيس تتعلم الفينيش تتعلم شنو لازمها تعمل تشوف الجو اكسترا. دونك انت شنو هي البلان اللي تخمم باش تكمل ديفلوبي فيه في الثنيه هذايا واسكو قاعد تلقى بار اكزامبل في الدعم من ليكيب؟ باهي ساعة تحية للعباد اللي قاعدة تتبع فيها كل العباد اللي تلعب فيفا في تونس واللي هما الكوميونيتي نتاع فيفا التيميت تيم تونيزيا. هذوما سيدك العباد اللي يلعبوا في تونس ويتبعوا فيا من اول الدنيا من قبل. الحق نتاع ربي انا الخدمة نتاعي معناتها في الدنيا مأثر عليا شوية في اني معناتها نهبط بانتظام فيديوهات نستريمي كل شيء. معناتها ساعات نروح تاع بالخدمة بحيث عادي على الاخر نبدا راقد نلعب وانا راقد
فهمتني. نحاول باش نوفق نعمل فيديوهات نهبط معناتها توتوريالز كذا الحاجات اللي طالبينها العباد معناتها نحاول نخدمهم ونهبطهم نمنتج وحدي ونعمل كل شيء وحدي. عمري معناتها ما نخلي شكون معناتها يخدم معايا وكذا خاطر انا عندي ثقه كان في الحاجات البسيطه والمتواضعه اللي انا نعمل فيها. مانيش بروفيسيونيل برشا في المونتاج ما اكيد عندي برشا حاجات ناقصين بالرغم اللي الماتريال اللي عندي تو يتسمى سافا الحمد لله بارابور قبل. اما هكا كل مره نحاول نطور شويه نسمع من عند العباد راك لازمك تعمل كذا لازمك تتلهي بستوري تبارتاجي فهمت. هذوك الحاجات اللي لازم انا نزيد نطور فيهم روحي اكثر ونزيد نخدم عليهم باش العباد تولي تتبعني اكثر وتولي تعرف معناتها باركر والباركور نتاعهم. انا نتصور انه حتى الانفستيسمون اللي باش تعملوا في الحاجه هذيا راهم بعد باش يرجع بريتور. طب انت معناها قلت لي انه تخدم وحدك حاجه باهيه بيان سور انه واحد يعمل على روحه اما زاد نتصور انه انسر تمام ما باش تطلع في النيفو باش تتعدى النيفو اللي من بعد تنجم تستحق معناها معانا. تنجم بار اكزامبل سورتو اللي انت عندك المشكله نتاع الوقت وكل تنجم تلقى ان ديزاينر ان مونتور اللي يعاونك في المونتاج تاع لي فيديو نتاع تهبيطهم ان كوميونتي مانجر بار اكزامبل باش ياخذ عليك لي ريزو على تهبيط على انستغرام على البارتاج اكسترا. الحكايه هذيا تنجم تعاونك بالكدا ومن بعد حتى الانفستيسمون اللي باش تعمله ينجم يرجع لك من بعد برشا باهي اكثر برشا من اللي تنجم معناها من الاول تصرف عليه. دونك سي تري امبورطون لو بوين. كلامك صحيح هو بس الحق نتاع ربي شوف في اي خدمه ولا في اي موضوع باش تعمله في حياتك لازمك من الاول تتعب وتهون وتعملهم الكل على خاطر شوف ديما فما منافع من الحاجه هذيك باش توصل لك. فما برشا حاجات شوف اما اكثر حاجه راهو في الستريمينج وفي اليوتيوب وفي كذا انك تبدا تعمل فيها عن حب. تبداش تعمل فيها على كانك باش تدخل في الموند وذا على خاطرك تحب تلوج على فلوس وكذا صدقني ما عندك وين باش توصل. اما اذا كنت تبدا تعمل في حاجه عن حب وتعطي فيها معناتها تعطي في الفلوس من عندك لروحك راهو راك توصل وتلقى العباد تحبك وزاد لازمك تعمل بالرسمي تكون مريقل مع العباد وكل شيء. دونك راك توصل خمم هي فكرة تخمم فيها تبارتي فيها تتعب فيها تبارتاجيها توصل. بارفي باركر. انا باش نرجع بلك بكري حكينا على عالم الاحتراف وانت تو في فريق محترف في الالعاب الالكترونيه. فيما يخص لونترينور عندكم كوتش هكا ولا؟ الكوتش بيدو جوستومون عرس المغني والمغني بيدو. جوستومون تو كيفاش تولي كوتش؟ اسكو فما انفورماسيون تتبعها؟ اسكو كيما في الكوره معناها تلقاه كوارج يحيطوا الكل كوارج ومن بعد يولي انترينور؟ فسر لنا خلي العبيد تزيد تفهم اكثر الاحتراف في عالم الالعاب الالكترونيه في الفيفا. في اي لعبه معناتها اون جينيرال معناتها باش تلقى كوتش. ما فماش واحد يدخل يلعب سولو وحده اي تقريبا لي جو كلهم معناتها فيهم كوتش. حتى في الرياضات الالكترونيه زاد كيف مثلا ايكيب البرو كلوب نتاع الفيفا فيها معناتها زوز مدربين اللي هما انا وبراز سكيلز. كي نبدا انا مثلا كي اشوف ديما فما ان جيم ليدر فما زو شو تدخلوا فما واحد ان جيم ليدر هو اللي يتكلم ويوري جوارات كيفاش تعمل. قائد الفريق كل واحد قائد الفريق هو اللي معناتها يوجه جوارات انت اطلع لي انت وخر انت اطلع في الكورنير انت اجا خذ باس انت استناها الدوزيام بوتو. وفما شكون اللي معناتها اللي باش يعمل التكتيك اللي بدا ليه بالتكتيك اللي بالفورماسيون كيفاش باش نلعبوا كيفاش نعملوا كذا كذا. هذوما معناتها الحاجات اللي معناتها موجودين في مثلا في البرو كلوب. عطيتك اكزامبل تو فما دي جو فيهم كوتش اكا هو اللي لاهي بكل شيء. في البرو كلوب ليه قاسمين لي تاش ساعات نعملوا الزوز معناتها لي تاش مع بعض. دونك ريالمون الكوتش ما يدخلش نقولوا احنا في البارتي الفنيه في سكيلز كذا يتدخل في كل شيء. اي انسان معناتها يغلط ولا معناتها احنا عندنا اونترينمون مانيش نجيو ندخلوا نلعبوا الماتش اوفيسيال. تلقانا مثلا 3 ايام في الجامعه اونترينمون و3 ايام هذوكم في حد ذاتهم فما نهار باش يجيك فيه مثلا 3 تراح اوفيسيال مثلا في البطوله نتاع الفيدراسيون والا في بطوله في مثلا في الشامبيونز ليغ والا في اي بطوله باش نلعبوها. يبدا عندنا سيسيون نتاع اونترينمون وفي كل شيء سكيلز تكتيك مثلا كي باش نلعبوا الكورنير بار اكزومبل جاتنا كورنير كيفاش نلعبوا الكورنير. ما هو اكيد عندنا فازه نتاع بريمير بوتو دوزيام بوتو اجا خذ باس اجا العب باس التالي اقرب كوفرون كيفاش نقفوا زاد في الحاجه في الكونتر اتاك. هذوما كلهم معناتها مهمه الكوتش نتاع ليكيب. تجميع الجوارات بالطبيعه اخي ما فما وقت فما ديسبلين فما برشا حاجات يتدخل فيهم الكوتش. التنسيق مع الكوميونيتي مانجر شكون يعطي فورماسيون شكون يدخل للسيت يدخل ليست نتاع الجوارات كل شيء راهو لازم يكون بيان اورغانيزي باش تكون كوتش. ما مش برشا شارج عليك كأنت جوار وانت كوتش وميم طون وكابيتان ديكيب
مش برشا على من أول باركر معناها تبدا حاجه تعودت عليها من اول الدنيا تولي تحسها جزء من حياتك وتدخل فيها وتتباتشى معاها وما عادش تولي تحسها حاجه عاديه. تقوم فطور الصباح تنجمش تتخلى عليه، ما تنجمش كيف فما حاجات راهو تابع ولا تابع حياتك ما عادش يعني تنجم تتبدل عليك ولا تتخلى عليها. دونك عادي. اما هذا زاد يورينا الشخصيه الكبيره نتاع باركر خاطر انك تكون ديجا الليدر نتاع 11 جوار يوم ميم طون تعطي في لي انفورماسيون الكل اون طون رير خاطر بتقدر العباد تخايب تروح 90 دقيقه كيما في الواحده مع هنا نحكيو على ربع ساعه تريز انتونس بين زوج جمعيات اللي فيها معناها 22 عبد قاعد يلعب عندك 11 جوار اللي لازمك تموتيفي وقت اللي لازمك تهدي الاعصاب وقت اللي تكون خاسر لازمك تريض العباد وقت اللي تكون رابح. دونك هذا الكل ما هوش سهل لازم تكون باركر اكزاكتومون. انا قاعد نفكر على حاجه تو خاطر انا من النوع اللي يتنرفز ونكش على انا ستيل فوزي البنزرتي انت وقعت باركر انت قعدت بحذا نفس العبد اللي يتنرفز. انا نتنرفز نعيط نعملهم الكل من باب انه رانا جارحين معناتها رانا باش نجيبوا باش نربحوا باش نعملوا كل شيء معناتها مش من باب معناتها مثلا مونك دو ريسبي ولا حاجات كيما هكا لا. وحتى لو كان نحس انه فما جوار تقلق مني ولا حس هكا ولا فازة بعد الماتش نبوسوا ونحملوا ونمشي. يا خويا محليها الروح الرياضيه لازم تكون هكاك. واو جوبا الجوبانتيني يطلع علينا من غادي يزيد شويه باش يلتحق بينا هكا نكونوا كمان البارتي الاولى نتاع ديبا نتاعنا توا 10 تتفرجوا تسمعوا في البينك تاعي على اي اف ام و ام تي ار سبورت. تو سويت الاخبار ونرجعوا بعد في جي تو بي جيمنج تو بزنس. طاح واو يا البينك طاح يا برو. انتم تسمعوا في البينك طايح مع فرات حميدة على اي اف ام و ام تي ار سبورتس.